السلام عليكم. اليوم انا هو السائق ديال يانغو، يلا هو معايا كاملين تعيشوا هذه التجربة. ال course الاولى خوتي على بركة الله، والدري كتسنى فينا هنايا. السلام خويا، ça va بخير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك. واش ممكن اخويا تدوز معنا في التصوير؟ لا خويا، اسمح لي ما نقدرش. صافي ماشي مشكل، يلاه ركب ندرك لك وجهك في المونتاج. يلا الله يعاون اخويا، تبارك الله عليك، الله يعاون، الله يحفظك، شكرا. 300 ريال اخوتي في ال course الاول على بركة الله. شوفوا ال course الثاني خوتي، la course الثانية حنا وصلنا عندها، راه كيبان لي مال هنايا راه هو واقف. السلام عليكم. السلام خويا. كي داير ça va؟ كلشي أخويا؟ مزيان؟ بخير، بارك الله فيك، الله يحفظك. ماشي مشكل كنصوروا فيديو تبان معايا فيه؟ مرحبا، الله يعاود. شكرا، يلا خويا طلع. وين ال casque؟ دير ال casque. يا بسم الله يا ربي. صافي مشينا اخويا. يلا. يلا سير على. الصراحة باش كتعجبوني، ديما كنلقاكم في الوقت والخدمة ديالكم نقية. والحمد لله، وزيد عليها كنخدم الوقت اللي بغيت. ويلي بصح؟ اه، une fois كنركب فوق من الموتور كنخدم l'application، كنخدم شوية وكنرتاح شويه. حتى وقول لي كيفاش داير الربح عندكم في هاد l'application هادي؟ مزيان، حيت ال commission كتكون قليله بزاف، غير 7.9%، وعاد زيد كيتزادوا les bonus مثلا. ثلاثة الرحلات 13 درهم، خمسة الرحلات 22 درهم. والله الا plan مزيان هذا. اي زيد زيد كمل. حتى فين غادي نزيد؟ راني مزيد في الطريق حتى. وزيد كمل في الهضره، ماشي في الطريق وشوف قدامك. واحد ال plan كنت بغيت نقولوا لك. أه؟ مثلا لا سالينا la course وصلتني خمسة النجمات درتيها لي في l'application، كيجيوني les courses بزاف. عندي لك واحد السؤال اخر، شنو هو اكبر مبلغ تقدر تربح من هاد l'application؟ هو الصراحة الا خدمت كل نهار بحال ما هكا غنخرج باكثر من 8000 درهم في الشهر. وبيني وبينك والله تزعمتيني نخدم فيها. واش كتسنى الصاد؟ وصلنا اخويا، الله يوفق. شكرا بزاف، ربي يخليك. مرحبا. شوف، واخا انا اليوم راكب، غدا ان شاء الله نقدر نكون سائق ونتلاقاو في هاد إن شاء الله. l'application. ال casque ديالك. راه اخويا. خويا. شكرا بزاف. قول لي، عندك الصرف ديال 200 درهم؟ لا والو اخويا، ما لا كاينش. ليه. ماشي مشكل، هاد la course هادي على حسابي، نعاودوا ان شاء الله مرة اخرى. شكرا، ربي مرحبا يخليك. اخويا، الله سلام، يحفظك. bye bye. الله يعاون، مرحبا. اخوان، ما تنساوش télécharger يانغو و commander منها.